मुल्तमिस हूँ कारी मुदस्सिर एहसन भुट्टो से कि वो आएँ और आपके सामने कुरान मजीद की तिलावत करें। कारी मुदस्सिर एहसन भुट्टो साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس ما شاء الله فمن ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل واجنبني وبني أن نعبد الأصنام
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله وما الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي سميع الدعاء ما شاء الله ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ما شاء الله ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء سبحان الله ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ما شاء الله اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ما شاء الله. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا ثم بنى فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى صدق الله العظيم الفاتحة जज़ाकल्लाह अहसन अल्लाहुम्मा ज़िद हमारे आखिरी कारी जनाब मुदस्सिर एहसन भुट्टो साहब जो आपके दिलों को गरमा रहे थे।